السلام عليكم متابعي قناة سبورت فليت، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. حقق منتخب المغرب فوزا تاريخيا على إسبانيا بركلات الترجيح في المباراة التي أقيمت بينهما اليوم ضمن منافسات دور 16 من كأس العالم 2022. وأقيمت مباراة المغرب وإسبانيا على أرضية ملعب المدينة التعليمية الذي شهد تأهل أسود الأطلسي للمرة الأولى في تاريخهم لربع نهائي المونديال. واستطاع المغرب أن يتأهل لثمن النهائي بعد تربعه على قمة ترتيب المجموعة السادسة برصيد 7 نقاط، فيما صعد المنتخب الإسباني بعد حلوله في المركز الثاني بالمجموعة الخامسة ب4 نقاط. وسيطر التعادل السلبي بين المنتخبين على الوقتين الأصلي والإضافي ليحتكم لركلات الترجيح. واستطاع منتخب المغرب أن يحسم ركلات الجزاء لصالحه بنتيجة، وتألق ياسين بونو حارس الأسود أمام إسبانيا وتصدى لركلتين. وتأهل منتخب المغرب لدور الثمانية لمواجهة الفائز من لقاء البرتغال وسويسرا الذي سيقام مساء اليوم.